يعني هذا كان متفرد، يعني هلا الجسم تبعه اشبه يعني كان ايقوني تابوتي، يعني نفس الكنسيه، توابيت الكنيسة مثلا الجسد يعني. طبعا في ريبانه حمراء عند الراس. في ناس انا بشوف اشخاص يعني بالواقع مع الشعر كثير مكثف، يعني ابو الزلف. انا عندي تاريخ سيء مع الشارلستو وابو زلف، خاصة تبع جيل السبعينات. جيل تبع الممثل اغراء او ابو لعنة الله على هذه الذاكرة. because شنو؟ لانه انا وانتي تمام وما بدنا الناس تحكي علينا وتكتر قري، يعني تلت وتعجين قري.